في اطار ان احنا عايزين نتعلم عن الكليات اللي ما حدش يعرف عنها حاجه. سلسله جديده بعملها اسمها كليات ما حدش يعرف عنها حاجه. ما نفسكش تطلع رائد فضاء او طيار او خبير ارصاد جويه؟ كليه جديده جدا اسمها ايه؟ كليه جديده اسمها كليه علوم الملاحه وتكنولوجيا الفضاء. تخيلوا في كليه اسمها كده موجوده فين؟ في جامعه بني سويف. كليه اسمها كليه علوم الملاحه وتكنولوجيا الفضاء، كليه جميله جدا في جامعه بني سويف. الكليه الوحيده في الشرق الاوسط اللي بتدرس كده. الكليه الوحيده اللي في الشرق الاوسط اللي بتدرس الكلام ده، علوم الملاحه وتكنولوجيا الفضاء. طيب الكليه دي دراسه فيها 5 سنين بكالوريوس، باديه بقى لها 3 سنين بس. كليه انا اعتقد ان سكورها او تنسيقها ضعيف جدا، يعني ممكن تكون من 1100 من النجاح. الكليه دي ايه بقى التخصصات بتاعتها؟ الملاحه الجويه ودراسه علم الفضاء والارصاد والطيران المدني. ايه ده؟ يعني انا ممكن اطلع طيار من الكليه دي؟ ممكن تطلع طيار. كليه جميله جدا وسكورها اعتقد من النجاح. حكوميه، تكلفتها ضعيفه جدا، كليه حكوميه. ايه بقى الوظائف اللي ممكن تشتغلها من الكليه دي؟ تقدر تشتغل في شركات البترول لان عندهم طيران داخلي يحتاجوا النوعيه دي من التخصصات. ممكن تشتغل في الطيران المدني في وزاره الطيران المدني. ممكن تشتغل في المطارات في اي مطار في العالم. ممكن تشتغل في معاهد الطيران ومراكز ابحاث الطيران، مصانع الكترونكس انك بتدرس الكترونكس. ممكن تشتغل في وكالات المهمات الفضائيه، طبعا على راسهم وكاله ناسا، او اصبح في دول كتيره قوي عندها وكالات فضاء. افكركم بحاجه، ايلون ماسك عامل وكاله فضاء وبيعمل لها فروع في كل العالم، ممكن تشتغل فيها مصادر شغل جديده وكليه من الكليات الجديده وتخصص جميل. انا انصحكم بدراسه وتفكير في افكار جديده، بلاش بقى التقليدي، بلاش بقى طب وصيدله وهندسه القديمه. فكروا ونتقابل مع بعض في كليه تانيه ما حدش يعرف عنها حاجه.